عند الله تلتقي الخصوم. انا عمري غنسمح لكم لا دنيا ولا اخره، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم. في كل نهار انا بكيت، وفي كل نهار امي بكات، وفي كل نهار اختي كنت ما كنقدرش نعس على الناموسيه، كنقول لا ما نعش اختي، ما نعسش مزيان، وحامله وكنبقى باركه في الليل، كنعس باركه، كنقول حيت اختي ما نعسش مزيان. تعديتو علينا، الله ياخذ فيكم الحق، تعديتو عليا وعلى بناتي وعلى اختي وعلى بنت اختي وعلى امي وعلى با وعلى كاع الناس اللي كيبغيونا. كل دمعه نزلت من عيون هاد الناس اللي تيبغيونا وهاد الناس اللي تيتفرجوا فينا حبا وكيدعيو معانا، كل دمعه انا بغيت ربي ياخذ فيكم الحق وتهزوا الذنوب كل كاع هاد الناس وناخذوا حسناتكم. الا عندكم شي حسنات، انا عارفه ما عندكمش، حيت ما عندكمش القلب اصلا باش يكون عندكم حسنات. حاجة اخرى اللي ما قلتهاش لكم، الراي العام، هاد الناس اللي كيطلع ويقول لك انا لا، انا فقط الانسان مدان، هذا بردني وخدا ليا حقي، ما نبغي لحد الحبس. كيف يعقل ما تبغي لحد الحبس وهذاك الشخص عارف انه انا الا تزادتني شي شكاية اخرى ولا هذا اعتقال، ودرتو شكايات كيديه في كل الانحاء وشتى المدن المغربية باش دنيا باطمه تعتقل. ما فهمتش.